إذا وصفتنا الأولى اليوم بدنا كيلو من صدر الدجاج بالفلفل والليمون من نبيل، ربع كوب من عصير الليمون، ملعقة كبيرة من برش الليمون، ربع كوب زيت، ربع كوب طحين، ملعقة كبيرة من الثوم المفروم، لتر مرق من الدجاج، ملح وفلفل. البطاطا اليوم راح اعمل لكم بطاطا حارة مع الدجاج الطيب. بدنا كيلو بطاطا، ربع كوب من زيت الزيتون، ربع كوب شطة حارة، نصف كوب كزبرة مفروم من أشتال، ملعقة ثوم مفروم من مهران، وشوية ملح وشوية من الفلفل الأسود حسب الرغبة. يا عيني يا شيف. صدر الدجاج بالفلفل والليمون زي اللي شفناه قبل شوي، طبعا صناعة على مستوى عالي جدا. حلو. فولي كوكت مطبوخ هلا هذا مطبوخ؟ نعم مباشرة. فينا بس نطلعه نذوبه شوية على جو الغرفة ونشويه بالفرن على حرارة 180، أو ممكن بمقلاة غير لاصقة مع شوية زيت أو حتى من دون زيت ونشويه. وكمان بينفع هذا الدجاج يكون للدايت في حال حدا عامل حمية أو مثلا بده بروتين عالي في يستخدمه مباشرة. فأنا طبعا هذا الدجاج بعد عملية الشواء بالفرن يا روان شوفي ايش بيطلع معنا؟ بيطلع معنا من أرتب الدجاج اللي ممكن تتخيليه، وحتى ممكن إني أدخله بأي طبخة. أنا عندي 4 نكهات، عندي السادة فلفل ليمون، وعندنا الفاهيتا، وعندنا شاورما، وعندنا أنواع كثير. أنا راح أستعمل أول شيء ثوم من مهران. هي عبارة عن جارليك بيست، يعني معجون الثوم. حلو. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بيريح الستات. نضيف مباشرة ومنخليه شوي يتحمص مع بعض. وهون بدي أعمل لكم صلصة طيبة كثير لنغطي فيها الدجاج اللي عندنا، يعني دجاج محترم بده صلصة رائعة حتى تمشي معه. فراح أعمل لكم الآن صلصة كثير طيبة. راح استعمل شوية من زيت شعبان وابدأ في تحضير رو خفيف. هي بدت عندي شايفه. هون راح اضيف مباشره البطاطا، ممكن اسلقها او اقليها. انت هون فراح اضيف هون البطاطا المقليه. ممكن طبعا في حال حبيتوا تكون بطاطا مسلوقه كمان برضه بصير. خليها تسخن شوي وتطبخ شوي، وابدا في تجهيز صلصه طيبه كثير. راح ابدا هون مباشره بشويه زيت وشويه من الثوم من مهران اكيد. يعني شيف انا بفكر احلى مهران مش بس بهاراته، يعني عندها جوده عاليه وزاكيه، ولكن نعم. في عنده تومه. بالضبط. قد ايه ستات بيوت بتغلبوا مرات من انك بنفس وقت الطبخه تيجي يعني تقيم القشره، حلو يكون جاهز، تهرس التومه، حلو يكون جاهز بالضبط. حلو. طب هلا بعد ما نفتح احنا هاي العلبه خلاص نرجعها على الثلاجه بالثلاجه، بتبقى 3 ايام جوا الثلاجه ما بتخرب عندنا. هون بعمل الرو عباره عن زيت، طحين، عفوا زيت، بعدين ثوم، بعدين طحين. الان بدي انزل بشويه مي، اروح اجيب مي من غاد واجيك يا روان. يلا يا شيف. وراح استعمل مكع او بودره مرق دجاج من ماجي. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. راح اضيف شويه من المي حتى اعمل صلصه طيبه فخمه جدا. هاي الماجي شايفه يا روان، شويه من بودره الماجي. ما بدنا نضيف ملح. احلى ريحه الصوص كثير حلوه. بدها شويه مي، راح اضيف لها شويه مي يا روان حتى تكون رني شوي. اوكي. بعدين راح اضيف عصير الليمون. بسم الله. هاي عصير الليمون، شويه من الفلفل الاسود او الابيض حسب الرغبه اللي بدكم اياه. يا عيني. هون راح اضيف لي كمان مش غلط شويه كزبره هيك، هيها شويه كزبره عليها. صار عندي صوص ليمون بشهي، خليني اشيله على جنب. بس شيف بكل بساطه يعني موضوع بسيط جدا. شوينا الدجاج وحضرنا الصوص، ما في شيء على السريع لانه كله مطبوخ. الان شو بدي اضيف؟ راح اضيف الشطه الحمراء على البطاطا حاره. يا عيني. وكمان راح اضيف شويه من هالكزبره برضه عليها. راح اضيف عليها شويه من الفلفل الاسود يا روان. وكمان شويه من هالملح حتى اوازن النكهات. وبنحكي بسم الله الرحمن الرحيم ونخلطها مع بعضها كلها بهالشكل حتى شوف الريحه. شوف احتراف. بدت عندي الريحه